بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لا يزال التعليق موصولا على كتاب الموقظة للإمام الذهبي رحمه الله، ووصلنا إلى قول المصنف الثقة. تفضل. أحسن الله إليكم. قال رحمه الله: الثقة تشترط العدالة في الراوي كالشاهد، ويمتاز الثقة بالضبط والإتقان، فإن انضاف إلى ذلك المعرفة والإكثار فهو حافظ. والحفاظ طبقات، في ذروتها أبو هريرة رضي الله عنه، وفي التابعين كابن المسيب، وفي صغارهم كالزهري، وفي أتباعهم كسفيان وشعبة ومالك، ثم ابن المبارك ويحيى بن سعيد ووكيع وابن مهدي، ثم كأصحاب هؤلاء كابن المديني وابن معين وأحمد وإسحاق وخلق، ثم البخاري وأبي زرعة وأبي حاتم وأبي داود ومسلم، ثم النسائي وموسى بن هارون وصالح بن جزرة وابن خزيمة، ثم ابن الشرقي. وممن يوصف بالحفظ والإتقان بعد هؤلاء جماعة من الصحابة والتابعين، ثم عبيد الله بن عمر وابن عون ومسعر، ثم زائدة والليث وحماد بن زيد، ثم يزيد بن هارون وأبو أسامة وغندر وابن وهب، ثم أبو خيثمة وأبو بكر بن أبي شيبة وابن نمير وأحمد بن صالح، ثم عباس الدوري وابن واره والترمذي وأحمد بن أبي خيثمة وعبد الله بن أحمد، ثم ابن صاعد وابن زياد النيسابوري وابن جوصى وابن الأخرم، ثم أبو بكر الإسماعيلي وابن عدي وأبو أحمد الحاكم، ثم ابن منده ونحوه، ثم البرقاني وأبو حازم العبدوي، ثم البيهقي وابن عبد البر، ثم الحميدي وابن طاهر، ثم السلفي وابن السمعاني، ثم عبد القادر والحازمي، ثم الحافظ الضياب وابن سيد الناس خطيب تونس، ثم حفيده حافظ وقته أبو الفتح. قال رحمه الله: الثقة. سيتكلم الآن عن مصطلح الثقة، إذا أطلق فمن المقصود به، وإذا قيل حافظ فمن المقصود به أيضا، وسيتكلم عن طبقات الحفاظ. قال رحمه الله: الثقة تشترط العدالة في الراوي كالشاهد، ويمتاز الثقة بالضبط والإتقان. فنأخذ من كلامه هنا أن الثقة من اجتمع فيه وصفان: العدالة والضبط. العدالة والضبط. قال: فإن انضاف إلى ذلك المعرفة والإكثار فهو حافظ، أي أن الحافظ يجتمع فيه الوصفان السابقان: العدالة والضبط، ويضاف إليها المعرفة والإكثار، المعرفة بالحديث والإكثار من روايته. هذا معنى الحافظ. ثم قال: والحفاظ طبقات، في ذروتها. سنلاحظ هنا أن الذهبي يكرر قاعدته التي هي ظاهرة في هذا الكتاب في تقسيم الحفاظ والصحيح والحسن، أنه على مراتب، ولا يمكن يقال أنه على درجة ولا وزان واحد. والحفاظ طبقات، في ذروتها أبو هريرة رضي الله عنه، وهذا معروف، فهو أكثر الصحابة رضي الله عنه حفظا ورواية للحديث. وفي التابعين كابن المسيب، سعيد بن المسيب التابعي الجليل رحمه الله، يقول أحمد عنه هو أعلم التابعين. وهذه التزكية من الإمام أحمد للتابعي سعيد بن المسيب رحمه الله دليل على علو مرتبته. قال: وفي صغارهم كالزهري. والزهري تقدم معنا الترجمة له. يقول بعض المحدثين فيه: من أتقن حديث الزهري فقد أتقن نصف السنة. يقول: وفي أتباعهم كسفيان. وسفيان هنا هو سفيان بن سعيد الثوري، توفى سنة 161 للهجرة. يقول عنه ابن المبارك: كتبت عن 1100 شيخ، ما كتبت عن أفضل من سفيان. وشعبة هنا هو شعبة بن الحجاج البصري. يقول عنه يحيى بن سعيد القطان: ما رأيت قط أحسن حديثا من شعبة. ومالك بن أنس الإمام المعروف الحافظ متوفى 179. يقول أحمد عنه: مالك سيد من سادات أهل العلم، إمام في الحديث. ثم ابن المبارك عبد الله بن المبارك الحنظلي المتوفى
سنة 181. يقول عنه أبو إسحاق الفزاري ابن المبارك إمام المسلمين أجمعين. ويحيى بن سعيد القطان المتوفى 198 يقول عنه أحمد: ما رأيت بعيني مثل يحيى بن سعيد. ووكيع بن الجراح الكوفي المتوفى سنة 197 يقول عنه ابن معين: وكيع في زمانه كالأوزاعي في زمانه، وهذا دليل على علو مرتبته. وابن مهدي عبد الرحمن بن مهدي الأزدي المتوفى 198 يقول عنه الشافعي: لا أعرف له نظيرا. وقال: ثم كأصحاب هؤلاء كابن المديني علي بن عبد الله بن المديني المتوفى 234 يقول أبو حاتم الرازي: كان علي بن المديني علما في معرفة الحديث والعلل. وابن معين يحيى بن معين المري المتوفى سنة 233 يقول النسائي: أبو زكريا يقصد يحيى بن معين أحد الأئمة في الحديث ثقة مأمون. وأحمد الإمام أحمد بن حنبل المتوفى 241 الإمام العالم الحافظ يقول عنه بالمديني: ليس في أصحابنا أحفظ من أحمد. وإسحاق بن راهوية المتوفى سنة 238 يقول النسائي: ثقة مأمون إمام. قال: وخلق. ثم البخاري محمد بن إسماعيل البخاري المتوفى 241 يقول النسائي: إمام الحديث بلا خلاف. وأبو زرعة هو عبيد الله بن عبد الكريم المتوفى 289 يقول عنه ابن حبان: كان أحد أئمة الدنيا في الحديث. ومن اطلع على الكلام في أبي زرعة وقوته في هذا الباب لا يستغرب مثل هذه العبارة من ابن حبان رحمه الله. أبو حاتم محمد بن إدريس بن المنذر المتوفى 277 يقول أبو نعيم: إمام في الحفظ والفهم. وأبي داود سليمان بن الأشعث السجستاني صاحب السنن المتوفى 275 يقول الحاكم: كان أبو داود إمام الحديث في عصره بلا منازعة. ومسلم بن الحجاج القشيري النيسابوري المتوفى 261 يقول ابن أبي حاتم: كان ثقة من الحفاظ. قال: ثم النسائي وهو أحمد بن شعيب النسائي صاحب السنن المتوفى 303 يقول الذهبي: ليس على رأس 300 أعلم من النسائي. وموسى بن هارون البزار المتوفى 294 يقول الخطيب: كان ثقة حافظا. وصالح جزرة وهو صالح بن محمد الملقب بجزرة صالح جزرة المتوفى 293 يقول الدارقطني: كان ثقة حافظا. قال: وابن خزيمة وهو محمد بن إسحاق بن خزيمة المتوفى 311 يقول عنه ابن حبان: أحد أئمة الدنيا علما وفقها. وابن الشرقي هو أحمد بن محمد بن الحسن المتوفى 325 يقول عنه الحاكم: واحد عصره في المعرفة. قال: وممن يوصف بالحفظ والإتقان بعد هؤلاء، يعني هذه الطبقة الأولى في أعلى درجات الحفظ والإتقان، وسماهم حفاظ، يعني أنهم جمعوا هؤلاء المذكورين بأسمائهم، جمعوا بين العدالة والضبط والمعرفة بالحديث والإكثار من الرواية. وممن يوصف بالحفظ والإتقان بعد هؤلاء جماعة من الصحابة والتابعين، ثم عبيد الله ابن عمر. قال: وابن عون وهو عبد الله بن عون البصري المتوفى 151 يقول عنه عثمان بن سعيد: سألت ابن معين عن ابن عون قال: هو ثقة. مسعر بن كدام الهلالي المتوفى 153 يقول سفيان: كان مسعر من معادن الصدق. ثم زائدة بن قدامة الثقفي المتوفى 161 قال النسائي عنه ثقة. والليث بن سعد قد تقدم. وحماد بن زيد يقول العجلي: هو ثقة. ثم يزيد بن هارون ابن هارون ثم حماد إذا قلنا. قال: ثم يزيد بن هارون وأبو أسامة. أبو أسامة هو محمد بن جعفر الهذلي. حماد نعم. يزيد بن هارون السلمي المتوفى 206 قال عنه ابن أبي شيبة: ما رأيت أحدا أتقن حديثا وحفظا من يزيد بن هارون. وأبو أسامة هو حماد بن أسامة بن زيد القرشي المتوفى 201 يقول عنه أحمد بن حنبل: أبو أسامة ثقة ثبت.
وغندر وهو محمد بن جعفر الهذلي المعروف بغندر متوفى 193. يقول العجلي بصري ثقة. وابن وهب عبد الله بن وهب بن مسلم القرشي متوفى 197، يقول عنه يحيى بن معين ثقة. قال ثم أبو خيثمة وهو زهير بن حرب بن شداد المتوفى 234، يقول النسائي عنه ثقة مأمون. وأبو بكر بن أبي شيبة عبد الله بن محمد بن أبي شيبة المتوفى 235، يقول العجلي عنه ثقة حافظ. وابن نمير محمد بن عبد الله بن نمير الهمداني المتوفى 240، يقول عنه أبو حاتم ثقة يحتج بحديثه. وأحمد بن صالح المصري المتوفى 248، يقول عنه العجلي مصري ثقة صاحب سنة. قال ثم عباس الدوري، والعباس أو عباس هو عباس بن محمد الدوري المتوفى 271، قال النسائي عنه ثقة. وابن وارة وهو محمد بن مسلم بن عثمان بن وارة المتوفى 270 للهجرة، يقول عنه النسائي ثقة صاحب حديث. والترمذي محمد بن عيسى صاحب السنن المتوفى 279، الإمام الحافظ المبرز كما قال الحافظ المزي. وأحمد بن أبي خيثمة أحمد بن زهير، يعني هذا ابن أبي خيثمة السابق المتقدم، هذاك زهير بن حرب وهذا ابنه أحمد بن زهير بن حرب، يقول الدارقطني ثقة مأمون. قال وعبد الله بن أحمد، هذا لم يعرفه ولم أنا قلت لعله يقصد ابن الإمام أحمد، قد يكون هذا الظاهر، نعم لعله ابن الإمام أحمد، توفي 290، يقول الخطيب البغدادي عنه كان ثقة ثبتا. ثم ابن صاعد وهو يحيى بن محمد بن صاعد الهاشمي المتوفى 318، يقول عنه الخليلي ثقة إمام. وابن زياد النيسابوري عبد الله بن محمد بن زياد النيسابوري المتوفى 324، يقول الدارقطني ما رأيت أحدا أحفظ منه. وابن جوصى أحمد بن عمير بن يوسف المتوفى 320، يقول الطبراني ثقة. وابن الأخرم محمد بن عباس بن أيوب الأخرم المتوفى 344، قال الحاكم كان صدر أهل الحديث ببلدنا. قال ثم أبو بكر الإسماعيلي أحمد بن إبراهيم بن إسماعيل أبو بكر الإسماعيلي المتوفى 370، يقول عنه الحاكم كان واحد عصره. وابن عدي وهو عبد الله بن عدي الجرجاني المتوفى 365، قال ابن كثير حافظ كبير ثقة. وأبو أحمد الحاكم محمد بن أحمد النيسابوري الحاكم، ليس هو صاحب السنن، هنا أبو أحمد الحاكم ليس صاحب السنن، هذا توفي 378، وصاحب السنن توفي كم؟ 405. نعم. يقول عنه الحاكم في توثيق هذا الحاكم المتقدم حافظ إمام عصره في الصنعاء. ثم ابن منده محمد بن إسحاق بن منده العبدي المتوفى 395، يقول عنه الذهبي إمام حافظ محدث الإسلام ونحوه. ثم البرقاني وهو أحمد بن محمد البرقاني المتوفى 425، يقول عنه الذهبي إمام حافظ ثبت. وأبو حازم العبدوي عمر بن أحمد بن إبراهيم العبدوي المتوفى 417، يقول الخطيب عنه ثقة صادق. قال ثم البيهقي وهو أحمد بن الحسين بن علي البيهقي المتوفى 458 صاحب السنن المعروف، قال عنه الذهبي الحافظ واحد زمانه في الحفظ وفرد أقرانه في الإتقان والضبط. وابن عبد البر يوسف بن عبد الله بن عبد البر المتوفى 463، يقول عنه الذهبي حافظ المغرب. قال ثم الحميدي، والحميدي هو محمد بن أبي نصر بن عبد الله الحميدي المتوفى 488، يقول عنه الذهبي متقن شيخ المحدثين. وابن طاهر محمد بن طاهر بن علي القيسراني المتوفى 507، يقول ابن منده عنه أحد الحفاظ عالم بالصحيح والسقيم. وابن منده الذي يتكلم عنه ليس ابن منده السابق، ابن منده السابق محمد بن إسحاق، وأما الذي يوثق يوثق محمد بن طاهر هنا فهو يحيى بن منده متأخر عنه. وثم السلفي أحمد بن محمد أبو طاهر السلفي المتوفى 576، يقول عنه الذهبي الإمام العلامة المحدث الحافظ. وابن السمعاني عبد الكريم بن محمد بن أبي المظفر السمعاني، وهذا هو حفيد أبو المظفر السمعاني الشهير صاحب المصنفات
المتوفى 562. يقول الذهبي عنه إمام حافظ كبير. ثم عبد القادر بن عبد الله الرهاوي المتوفى 612. يقول عنه الذهبي إمام حافظ محدث. والحازمي محمد بن موسى بن عثمان الحازمي المتوفى 584 صاحب الاعتبار، قال عنه الذهبي إمام حافظ ناقد. ثم الحافظ الضياء هو محمد بن عبد الواحد ضياء الدين المقدسي المتوفى 643. يقول عنه الذهبي إمام حافظ حجة. وابن سيد الناس خطيب تونس محمد بن أحمد بن عبد الله بن سيد الناس توفى 659. يقول عنه الذهبي إمام حافظ. ثم حفيده حافظ وقته محمد بن محمد قال عنه الذهبي إمام حافظ. هؤلاء أعلام ممن ذكرهم الإمام الذهبي رحمه الله وعدهم في الحفاظ في المرتبة التي توصف بالحفظ. تفضل. أحسن الله إليكم. وممن يعد من الحفاظ في الطبقة الثالثة عدد من الصحابة وخلق من التابعين وتابعيهم وهلم جرا إلى اليوم، فمثل يحيى القطان يقال فيه إمام وحجة وثبت وجهبذ وثقة ثقة، ثم ثقة حافظ، ثم ثقة متقن، ثم ثقة عارف وحافظ صدوق ونحو ذلك. فهؤلاء الحفاظ الثقات إذا انفرد الرجل منهم من التابعين فحديثه صحيح، وإن كان من الأتباع قيل صحيح غريب، وإن كان من أصحاب الأتباع قيل غريب فرد. ويندر تفردهم فتجد الإمام منهم عنده 200,000 حديث لا يكاد ينفرد بحديثين 3. ومن كان بعدهم فأينما ينفرد به ما علمته وقد يوجد. ثم ننتقل إلى اليقظ الثقة المتوسط المعرفة والطلب، فهو الذي يطلق عليه أنه ثقة، وهم جمهور رجال الصحيح، فتابعيهم إذا انفرد خرج حديثه ذلك في الصحاح. وقد يتوقف كثير من النقاد في إطلاق الغرابة مع الصحة في حديث أتباع الثقات، وقد يوجد بعض ذلك في الصحاح دون بعضه. وقد يسمي جماعة من الحفاظ الحديث الذي ينفرد به مثل هشيم وحفص بن غياث منكرا. فإن كان المنفرد من طبقة مشيخة الأئمة أطلقوا النكارة على من فرد به مثل عثمان بن أبي شيبة وأبي سلمة التبوذكي، وقالوا هذا منكر. فإن روى أحاديث من الأفراد المنكرة غمزوه ولينوا حديثه وتوقفوا في توثيقه. فإن رجع عنها وامتنع من روايتها وجوز على نفسه الوهم فهو خير له وأرجح لعدالته، وليس من حد الثقة أنه لا يغلط ولا يخطئ، فمن الذي يسلم من ذلك غير المعصوم الذي لا يقر على خطأ. نعم، هذا كلام من الإمام الذهبي نفيس رحمه الله. يقول وممن يعد من الحفاظ في الطبقة الثالثة. الآن يواصل كلامه في طبقة الحفاظ، لا يزال الكلام فيها. عدد من الصحابة وخلق من التابعين وتابعيهم وهلم جرا إلى اليوم. فلم يسمي أصناف الطبقة الثالثة لكثرتهم، إنما سمى أعيانا من الطبقة الأولى والثانية. قال فمثل يحيى القطان يقال فيه إمام وحجة وثبت وجهبذ وثقة ثقة. ولعل هذا الكلام الذي يليه من الإمام الذهبي بيان لمراتب التوثيق، فهو هنا يقول مثل يحيى بن قطان في أعلى مراتب التوثيق. كيف يوصف كيف يوثق؟ يقال فيه إمام وحجة وثبت وجهبذ وثقة ثقة. قال ثم ثقة حافظ، ثم ثقة متقن، ثم ثقة عارف وحافظ صدوق ونحو ذلك. وهل لما تأتي إلى هل هذه المراتب قصدها الذهبي بعينها، بمعنى أن الدرجة الأولى يقال فيه كذا والدرجة الثانية يقال فيه كذا؟ لا يظهر هذا، لأن هذا الترتيب أدخل بعضه في بعض. فمثلا تأتي قال ثم ثقة عارف وحافظ صدوق. ثقة عارف أعلى درجة من قوله حافظ صدوق، لأنها الآن ثقة عارف كأنه جمع له بين العدالة والضبط، ولكنه لم يجمع له الحفظ، لم يصل في درجة الحفظ للحفاظ. أما حافظ صدوق فهو جمع بين العدالة والضبط كما قلنا وبين المعرفة. طيب لماذا قال عنه صدوق؟ هنا قد يشكل الكلام فيه لما يصف الحافظ بأنه صدوق.
إلا أن يكون المعنى ليس طبعا لا كما ذكرت سابقا وأكرره، لا نحاكم المتقدمين إلى اصطلاح المتأخرين، لا نأتي نقول لماذا قال عنه الذهبي صدوق وابن حجر لما يقول صدوق فهذه المرتبة أدون. نقول لا يلزم أن يقصد الذهبي بلفظة صدوق ما قصده الحافظ ابن حجر رحمه الله. ولذلك ابن حجر لما جاء هو إلى مراتب التوثيق جعلها على مراتب. قال الأول ما وصف بأفعل التفضيل، في مراتب التوثيق ما وصف بأفعل التفضيل، يقال أوثق الناس، أو يقال أحفظ الناس، أثبت الناس، إليه المنتهى في التثبت. والدرجة الثانية قال ما تأكد بصفة أو صفتين، ما تأكد بصفة مثل ثقة ثقة، حافظ حافظ، بصفتين ثقة حافظ، ثقة ثبت. والدرجة الثالثة قال ما أفرد بصفة دون تأكيد، مثل أن يقال ثقة فقط أو ثبت أو حافظ. والدرجة الرابعة ما وصف بصدوق أو لا بأس به. والدرجة الخامسة عند ابن حجر قال ما اقترب من أسهل ألفاظ الجرح، لأن التجريح أيضا له مراتب، منه ما هو أشد ألفاظ التجريح ومنه ما هو أسهل ألفاظ التجريح. فتجد أن أقل مرتبة في مراتب التوثيق هي إيش؟ أخف مرتبة في التجريح، مثل أن يقول عنه شيخ أو يعتبر به أو نحو ذلك. طيب، الآن يتكلم الحافظ بن حجر رحمه الله في مسألة سبق أن أشار إليها وكررها مرارا، وهي من مباحث علم العلة الدقيق، اللي هي التفرد. تفرد الحافظ، إذا تفرد الحافظ ماذا نقول في تفرده؟ يقول هؤلاء الحفاظ الثقات إذا انفرد الرجل منهم من التابعين فحديثه صحيح. طبعا لاحظ أنه يعتبر الزمن، لأنه سيقول إذا انفرد وكان من التابعين، وإذا انفرد وكان من أتباع التابعين، وهكذا. قال إذا انفرد الرجل منهم من التابعين فحديثه صحيح، ما دام أنه حافظ وانفرد وهو من التابعين إذن حديثه صحيح. طيب، قال وإن كان من الأتباع، المقصود الأتباع إيش؟ أتباع التابعين. قيل صحيح غريب، قيل صحيح غريب، فهو يوصف بالصحة ويوصف بالغرابة ليش؟ للتفرد. نعم. وإن كان من أصحاب الأتباع، اللي هي مرتبة أتباع التابعين، الطبقة الثالثة في التابعين، قيل غريب فرد ويندر تفردهم، فتجد الإمام منهم عنده 100,000 حديث لا يكاد ينفرد بحديثين ثلاثة. الكلام هذا يعود لمن؟ للحفاظ كلهم. يقول هؤلاء يندر أن يتفردوا، ما دام حافظ يندر أن يتفرد. تجد عنده 100,000 حديث لا يكاد ينفرد بحديث أو حديثين، لكنه جعلهم على هذه المراتب. إن كان من التابعين فحديثه صحيح، وإن كان من أتباع التابعين قيل صحيح غريب، وإن كان من أتباع التابعين قيل غريب فرد. أي نعم، لا يرجع للجميع، من قوله ويندر تفردهم هذا يرجع للجميع، يعني للحفاظ هؤلاء. قال ومن كان بعدهم فأينما ينفرد به ما علمته وقد يوجد. ومن كان بعدهم يعني بعد طبقة أتباع التابعين، هل يوجد التفرد؟ يقول ما علمته. ليش هو يقول ما علمته؟ أيوة، القديم ممكن قد يأخذ عن الصحابي فرقة الأمصار تابع، لكن الآن بعد كثر أيوة الدارسين عند هذا الشيخ، لماذا يعني أنت تتفرق؟ هذه مظنة لي. أي نعم، أحسنت، يعني للكثرة وللتدوين، لكثرة الرواة وللتدوين. يقول الآن دونت بعد مرحلة أتباع التابعين، نعرف أن السنة دونت وأصبحت الأحاديث موجودة، فمن تفرد كما ذكر الشيخ إذن هو مظنة الرد. واضح؟ هذا معنى قول فأينما ينفرد به ما علمته وقد يوجد. وكما نقول عبارة الذهبي رحمه يقول ينفي عن نفسه العلم، يقول ما علمته لكن قد يوجد، وهذا من دقيق تيقظه رحمه الله. انتهى الآن من مرتبة إيش؟ الحفاظ على مراتبهم التي ذكرها، وذكر 3 مراتب الحفاظ صح؟ وذكر بالنسبة لهم في الانفراد بالنسبة للزمن إما أن يكون التفرد في طبقة التابعين أو أتباع التابعين أو أتباع التابعين. قال ثم ننتقل إلى اليقظ الثقة المتوسط المعرفة والطلب، فهو الذي يطلق عليه أنه ثقة،
هذه المرتبة الثانية بعد الحافظ اللي هو الثقة الذي جمع بين وصفي العدالة والضبط، وهم جمهور رجال الصحيحين. قال فتابعيهم إذا انفرد. طبعا هنا ما أثبت اللفظة الموجودة هنا، وجدتها أيضا بمراجعة بعض التحقيقات الأخرى، بعضهم يقول بالمتن، وجدت بعض الشراح كأنه قال الأقرب أن يقال بحديث، فتابعيهم إذا انفرد بحديث. قال فتابعيهم إذا انفرد بحديث خرج حديثه ذلك في الصحاح. الآن سيقسم أيضا طبقة الثقات بحسب الزمن، طبقة الثقة من التابعين والثقة من أتباع التابعين ومن كان بعدهم. قال فتابعيهم إذا انفرد بحديث خرج حديثه ذلك في الصحاح. ماذا نستفيد من عبارة خرج حديثه ذلك في الصحاح؟ أيوة، لأنه سيتكلم بعد قليل كيف نعرف التوثيق، سيذكر أن من مظنة التوثيق ومعرفته أن يخرج الحديث في الصحيحين، فكأنه يقول ما دام خرج حديثه في الصحيحين إذن هذه تزكية له، على أنه وإن انفرد وحديثه مخرج في الصحيح إلا أن هذا يعتبر تزكية له. فتابعيهم إذا انفرد بحديث. خذ يا شيخ، ايش تبغى من هذه؟ طيب وش اللي تحت؟ ما أدري ايش اللي تحت. ايش اللي تحت شيخ طلال؟ قال فتابعيهم إذا انفرد بحديث خرج حديثه ذلك في الصحاح. وقد يتوقف كثير من النقاد في إطلاق الغرابة مع الصحة في حديث أتباع الثقات. أتباع الثقات يعني أتباع التابعين، نعم. وقد يوجد بعض ذلك في الصحاح دون بعضه، وقد يسمي جماعة من الحفاظ الحديث الذي ينفرد به مثل هشيم وحفص بن غياث منكرا. وإذا سموه منكرا يكون مقبول ولا مردود؟ يكون مردود، ويكون مردودا. هذه المرتبة الثانية من تفرد وهو ثقة وكان من طبقة أتباع التابعين. فقال كيف يتعامل معه النقاد وأئمة الحديث؟ قال بعضهم توقف في إطلاق الغرابة هنا، وبعضهم خرج لهم وذكرهم، وبعضهم وصف حديثهم بالنكارة. قال فإن كان المنفرد من طبقة مشيخة الأئمة. من المقصود بمشيخة الأئمة؟ أيوة يعني طبقة أتباع التابعين، والأئمة مقصود بهم هنا الأئمة أصحاب الكتب الستة، يعني طبقة شيوخ البخاري ومسلم وأبو داود والنسائي. فإن كان المنفرد من طبقة مشيخة الأئمة أطلقوا النكارة على من فرد به، مثل عثمان بن أبي شيبة وأبي سلمة التبوذكي، وقالوا هذا منكر. فكلامه هنا رحمه الله يفيدك أن الثقة بالنسبة لمرتبة الزمن على 3 مراتب. من كان في مرتبة التابعين وهو ثقة وخرج له في الصحيح فذاك احتجاج به، ومن كان في مرتبة أتباع التابعين وهو ثقة في هذا، لأن الدرجة الآن كلامه في الثقة، ما احنا نتكلم في الضعيف، نحن نتكلم في الثقة. فما دام من أتباع التابعين وهو ثقة، فمناهج النقاد مختلفة، منهم من يصف حديثهم بالنكارة ومنهم من يحتج بهم. أما طبقة أتباع التابعين اللي هم شيوخ أصحاب الكتب الستة فحديثهم يكون منكر. قال فإن روى أحاديث من الأفراد المنكرة غمزوه ولينوا حديثه وتوقفوا في توثيقه، فإن رجع عنها وامتنع من روايتها وجوز على نفسه الوهم فهو خير له وأرجح لعدالته، وليس من حد الثقة أنه لا يغلط ولا يخطئ، فمن الذي يسلم من ذلك غير المعصوم الذي لا يقر على خطأ. فهذا الكلام السابق كله استفدنا منه أن الذهبي رحمه الله عرف لنا الثقة والحافظ، وجعل لنا مراتب للحفاظ 3 طبقات، ومراتب توثيق من فردوا به باعتبار الزمن 3 طبقات،
وعرف الثقة وجعلهم أيضا ما ينفردون به أيضا على 3 مراتب. تفضل. أحسن الله إليكم. قال رحمه الله: فصل: الثقة من وثقه كثير ولم يضعف، ودونه في الرتبة من لم يوثق ولا ضعف. فإن خرج حديث هذا في الصحيحين فهو موثق بذلك، وإن صحح له مثل الترمذي وابن خزيمة فجيد أيضا، وإن صحح له كالدارقطني والحاكم فأقل أحواله حسن حديثه. وقد اشتهر عند طوائف من المتأخرين إطلاق اسم الثقة على من لم يجرح مع ارتفاع الجهالة عنه، وهذا يسمى مستورا، ويسمى محله الصدق، ويقال فيه شيخ. وقولهم مجهول لا يلزم منه جهالة عينه، فإن جهل عينه وحاله فأولى ألا يحتجوا به. وإن كان المنفرد عنه من كبار الأثبات فأقوى لحاله، ويحتج بمثله جماعة كالنسائي وابن حبان. وينبوع معرفة الثقات تاريخ البخاري وابن أبي حاتم وابن حبان وكتاب تهذيب الكمال. نعم. وبعد أن ذكر الكلام في الحفاظ والثقات جاء هنا فبين، قال: كيف نعرف الثقة؟ كيف يقال عن فلان ثقة؟ أو كيف يقال عنه حافظ؟ قال: الثقة من وثقه كثير ولم يضعف. وذكرنا أن الثقة قبل قليل هو من جمع بين وصفين العدالة والضبط، وقد نص عليه الذهبي نفسه في سير أعلام النبلاء، يقول: الثقة في عرف أئمة النقد تقع على العدل في نفسه، المتقن لما حمله، الضابط لما نقله، الذي له فهم ومعرفة في الفن. فهذا كلامه في السير في ضابط الثقة. طيب، ودونه في الرتبة من لم يوثق ولا ضعف. من هو هذا؟ لم يوثق ولم يضعف. أيوة، المستور سيناقشه، لأنه بعد قليل سيناقش مراتب في الرواة، من يسمى بالمستور ومن كان فيه جهالة، من جهل، والجهالة إما أن تكون جهالة عين أو جهالة حال. طيب، إذن الطريق الأول لمعرفة الثقة من نص على توثيقه من أهل العلم المعتبرين، لأنه قال من وثقه كثير، فهذا الطريق الأول، وذكر هنا التنصيص على توثيقه. فإذا نص على توثيقه من أهل الأئمة، من الأئمة المعتبرين أصحاب الشأن، فذلك توثيق له. الأمر الثاني تخريج الشيخين أو أحدهما له محتجين به، هذه لأنه قال: فإن خرج حديث هذا في الصحيحين فهو موثق بذلك. إذن هذا الطريق الثاني من طريق معرفة أو من طرق معرفة الثقة. الثالث التصحيح له. قال: وإن صحح له مثل الترمذي وابن خزيمة فجيد أيضا. هل يفهم من قوله فجيد أيضا أن مرتبة التصحيح هنا أقل؟ نعم، أقل من السابقة ولا شك، لأن من خرج له في الصحيحين، صحيح البخاري ومسلم، هو أعلى درجة ممن صحح له عند الترمذي. قال: وإن صح له كالدارقطني والحاكم فأقل أحواله حسن حديثه. طيب، لماذا جمع بين الدارقطني والحاكم؟ أيوة، الحاكم نعم، لكن الدارقطني لا، ليس متساهلا. لذلك بعضهم قال صنيع الذهبي هنا لما جمع بين الدارقطني والحاكم له مغزى فيه، وسيكرر هذا الأمر مرة أخرى بعد. أيوة، العلة. أيوة، جميل. أشار إلى ملحظ ذكرناه قبل قليل عند الدارقطني، أنه أحيانا يقدح في الحديث بالعلة غير المؤثرة. أيوة، بعضهم قال هذا، بعضهم قال أن إذا جمعنا بين تصحيح الدارقطني والحاكم فإن غالبا نجد حكم الدارقطني وحكم الحاكم، فإذا وجدنا هناك مع كونه متشدد وهنا متساهل عرفنا أنه جاوز القنطرة كما يقال. يعني بعض شراح الحديث قالوا هذا. أحسنت يا شيخ. طيب، نعطيك كتاب ولا تبغى كيس؟
لا، في كتاب ثاني غيره عندنا هنا ملحة الإعراب، وعندنا إظهار الأسرار. هذا أول مرة نشوفه، إظهار الأسرار. إيش تبون؟ ملحة الإعرابي هذا خاف لا يكون جايبينه مشايخ ما هم داني ايش اللي داخله. هذا شيخ وش في إظهار الأسرار هذا يا شيخ؟ لا نحن طيب. إذن هذه ثلاثة طرق ذكرها الذهبي رحمه الله في التوثيق، أو كيف نعرف الثقة. الطريق الأول أن ينص على توثيقه أئمة الشأن. الطريق الثاني أن يخرج حديثه في الصحيحين. الطريق الثالث أن يصحح حديثه من أهل الشأن المعتنين، وذكر نماذج منهم الترمذي وابن خزيمة والدارقطني والحاكم وغيره. ابن دقيق العيد في الاقتراح أضاف طريقا رابعا في معرفة الراوي الثقة. وش هو؟ قال أن نتتبع رواية من روى عنه شخص فزكاه في روايته. قال بأن يقول الراوي حدثنا فلان وكان ثقة، مثل قول النسائي في سننه أخبرنا محمد بن رافع الثقة، وقول الخطيب بسنده حدثنا الربيع بن خثيم وكان من معادن الصدق. فهذا الأمر الرابع الذي أضافه ابن دقيق العيد في الاقتراح أيضا دليل على التوثيق، لكن بعضهم قال هذا هو تنصيص من أئمة الشأن فنرده إلى الأول. نعم. قال وقد اشتهر عند طوائف من المتأخرين إطلاق اسم الثقة على من لم يجرح مع ارتفاع الجهالة عنه، وهذا يسمى مستورا ويسمى محله الصدق ويقال فيه شيخ. طبعا أولا نقول الجهالة هي من أسباب الطعن في الراوي، والجهالة هي وصف لكل من لم يشتهر بطلب العلم ولا عرفه العلماء به ولم يعرف حديثه. وهي عند المحدثين نوعان: جهالة عين وجهالة حال. وجهالة العين وصف لمن لم يروي عنه إلا راو واحد ولم يعرف بجرح أو تعديل، هذا يقولون مجهول العين. قالوا مثل أبي العشراء الدارمي لم يروي عنه إلا حماد بن سلمة. أبو العشراء الدارمي لم يروي عنه إلا حماد بن سلمة ولم يوثقه أحد. فتشنا في كتب الجرح والتعديل ما وجدنا أن أحدا وثقه، يعني لا وثقه ولا عدله ولا ضعفه. ووجد أن من روى عنه حماد بن سلمة، وتعرفون حماد بن سلمة ارتبت في الحديث. النوع الثاني جهالة حال، وهو من روى عنه اثنان فأكثر ولم يعرف بجرح ولا تعديل، ويسميه بعضهم المستور. طبعا ابن حجر رحمه الله قسم الجهالة إلى نوعين: جهالة عين وجهالة حال. بعضهم يضيف المستور، وبعضهم يجعله قسيما للجهالة، يجعل المجهول إما أن يكون مجهول عين ومجهول حال قسيمه المستور. وبعضهم يقول لا، المستور هو داخل في الجهالة. وبعضهم يعده، ولو تأملنا وقرأنا كلام الذهبي هنا فأقرب ما يصدق على المستور أنه مجهول العين. يقول وقد اشتهر عند طوائف من المتأخرين إطلاق اسم الثقة على من لم يجرح مع ارتفاع الجهالة عنه، وهذا يسمى مستورا. نعم، لا، كلام الذهبي هنا أنه جعل المستور قسيما للمجهول. نعم، يقول إطلاق اسم الثقة على من لم يجرح مع ارتفاع الجهالة عنه. أما من كان مجهولا ولم يوثق فهذا مجهول عين، ولكن إذا كان مجهولا وارتفعت جهالته، لم يجرح وارتفعت جهالته، فهذا هو المستور. يقول ويسمى مستورا ويسمى محله الصدق ويقال فيه شيخ. طيب، الأصل في الحكم على الحديث الذي في سنده راوي مجهول أنه صحيح ولا ضعيف؟ ضعيف، سواء كانت الجهالة من قبيل جهالة العين أو من قبيل جهالة الحال. ولكن من نظر في عمل المحدثين يرى أنهم يعملون القرائن في رواية المجهول، يعني لا، هذا قد يقررونه تأصيلا في المصطلح، لكن لما يأتون إلى التطبيق والكلام في الرجال هم يعملون القرائن. فيقولون أن يكون الراوي عن المجهول ممن يعرف أنه لا يروي إلا عن ثقة، فهذا يقويه.
هذا تقوية للراوي المجهول، مثل ما ذكرنا قبل قليل أبو العشراء الدارمي روى عنه حماد بن سلمة، إذن حماد بن سلمة ثقة لا يروي إلا عن ثقة. طيب، ثانيا أن يكون حديثه في الصحيحين أو أحدهما أو يصحح له أهل التصحيح. ثالثا أن يكون في طبقة الصحابة فيجهل اسمه، فهذا لا يضره. أن يكون صحابي لكن ما يعرف اسمه، هذا موجود. أن يكون في طبقة كبار التابعين أو أوساطهم ويسلم حديثه من مخالفة الأصول ومن ركاكة اللفظ، فهذا أيضا قد يقوي حديثه. أن يكون ممن روى عنه جماعة من الثقات ولم يأتي بما يستنكر عليه، وهم أضافوا قيد ما لم يأتي بما يستنكر عليه. يقول الذهبي في السير: ما كل من لا يعرف ليس بحجة، لكن هذا هو الأصل. فلاحظ هذا التقرير، يعني كلمة جامعة من الذهبي: ما كل من يعرف ليس بحجة، لكن هذا هو الأصل. يعني عندما نقرر المسألة نقول المجهول الأصل رد حديثه، عندما نأتي إلى التطبيق العملي نعمل القرائن، فنقبل بعض المجهولين إذا كان هناك قرينة تقوي قبوله. طيب، قال: وقولهم مجهول لا يلزم منه جهالة عينه، فإن جهل عينه وحاله فأولى ألا يحتجوا به. وإن كان المنفرد عنه من كبار الأثبات فأقوى لحاله ويحتج بمثله جماعة كالنسائي وابن حبان. هذا من قبيل الكلام اللي ذكرناه قبل قليل اللي هو توثيق له. وينبوع معرفة الثقات تاريخ البخاري وابن أبي حاتم. تاريخ البخاري يقول هذا ينبوع معرفة الثقات، ولذلك يقولون البخاري تكلم في تاريخه هذا على الرجال كلاما كثيرا. معروف أن البخاري عف اللسان، أحيانا يقولون إذا قال البخاري سكتوا عنه، ايش مقصوده؟ أو فيه نظر، فهو ضعيف. نعم. وابن أبي حاتم هو من أئمة هذا الشأن، وله كتاب الجرح والتعديل. وابن حبان كذلك له كتاب الثقات وغيره، وكتاب تهذيب الكمال. ولاحظ هنا أنه قال كتاب تهذيب الكمال. لمن هذا؟ للحافظ المزي. هل هو قريب الزمن من الذهبي؟ شيخه. ولذلك هنا اعتبر هذا الكتاب ووثقه. وبعضهم قال الذهبي لم يغفل كتاب شيخه، مع أنه ربما جاء في كتابه ميزان الاعتدال وفي السير بما هو يعني تأصيلا وتدقيقا أحسن، ولكنه أشار إلى هذا الكتاب لكمال فهمه ورعيه رحمه الله. نعم، تفضل. أحسن الله إليكم. قال رحمه الله: فصل: من أخرج له الشيخان أو أحدهما على قسمين: أحدهما ما احتج به في الأصول، وثانيهما من خرج له متابعة وشهادة واعتبارا. فمن احتج به أو أحدهما ولم يوثق ولا غمز فهو ثقة حديثه قوي. ومن احتج به أو أحدهما وتكلم فيه فتارة يكون الكلام فيه تعنتا والجمهور على توثيقه، فهذا حديثه قوي أيضا. وتارة يكون الكلام في تليينه وحفظه له اعتبار، فهذا حديثه لا ينحط عن مرتبة الحسن التي قد نسميها من أدنى درجات الصحيح. فما في الكتابين بحمد الله رجل احتج به البخاري ولا مسلم في الأصول وروايته ضعيفة بل حسنة أو صحيحة. ومن خرج له البخاري أو مسلم في الشواهد والمتابعات ففيهم من في حفظه شيء وفي توثيقه تردد، فكل من خرج له في الصحيحين فقد قفز القنطرة، فلا يعدل عنه إلا ببرهان بين. نعم، الصحيح مراتب والثقات طبقات، فليس من وثق مطلقا كمن تكلم فيه، وليس من تكلم في سوء حفظه مع صدقه واجتهاده في الطلب كمن ضعفوه، ولا من ضعفوه ورووا له كمن تركوه، ولا من تركوه كمن اتهموه وكذبوه، فالترجيح يدخل عند تعارض الروايات. وحصر الثقات في مصنف كالمتعذر
وضبط عدد المجهولين مستحيل. فأما من ضعف أو قيل فيه أدنى شيء فهذا قد ألفت فيه مختصرا سميته بالمغني، وبسطت فيه مؤلفا سميته بالميزان. نعم. يقول رحمه الله: من أخرج له الشيخان أو أحدهما على قسمين. ذكر قبل قليل أن من طرق معرفة الثقة أن يخرج حديثه في الصحيحين. طيب، لما جاء هنا أراد أن يفصل، تفضل، أراد أن يفصل في من خرج له البخاري ومسلم في الصحيحين. قال: من خرج له في الصحيحين إما أن يخرج له في الأصول، وإما أن يخرج له في الشواهد والمتابعات. فما قال أحدهما ما احتج به في الأصول، وثانيهما من خرج له متابعة وشهادة واعتبارا. فمن احتج به أو أحدهما لم يوثق ولا غمز فهو ثقة، ولم يوثق ولا غمز فهو ثقة حديثه قوي. ومن احتج به أو أحدهما وتكلم فيه، قال: فتارة يكون الكلام فيه تعنتا والجمهور على توثيقه فهذا حديثه قوي أيضا. الآن هو سيتكلم عن من وجد فيه كلام وهو من رجال الصحيحين. وتارة يكون الكلام في تليينه وحفظه له اعتبار فهذا حديثه لا ينحط عن مرتبة الحسن التي قد نسميها من أدنى درجات الصحيح. وهذا عود منه رحمه الله على الحديث الحسن والصحيح. قال: فما في الكتابين بحمد الله رجل احتج به البخاري ولا مسلم في الأصول ورواياته ضعيفة بل حسنة أو صحيحة. بل حسنة أو صحيحة. هل يقصد حسنة يعني أنها في مرتبة الحسن المعروف، أو يقصد أنها حسنة وصحيحة يعني اتصفت بالحسن والصحة؟ ها؟ أي. قالوا طبعا عند المتقدمين كما ذكرنا لم يكونوا يجعلون الحسن قسيما للصحيح، فعندهم الحديث إما مقبول وصحيح وإما مردود وهو ضعيف. فالمقبول عندهم سواء سمينا صحيح أو حسن فهو في مرتبة المقبول، والصحيحان كل ما فيهما فهو صحيح. وسيؤكد على هذه النقطة مرة أخرى. الدارقطني رحمه الله لما جاء إلى رجال الصحيحين ذكر عدد من أخرج له البخاري في الأصول محتجا به، وعدهم 1338 راوي. من أخرج له البخاري في الأصول محتجا به فهم 1338 راوي. ومن أخرج له البخاري تعليقا عدهم 49 راوي. واضح؟ إذن لما تأتي إلى 1338 راوي تقارنهم ب49 راوي لا شيء، ليست هناك مقارنة، على أن الذين ذكروا هؤلاء 49 هم في المعلقات، إذن هم ليسوا في الأصول. ما المقصود بالأصول؟ إذا قلنا الأصول والمتابعات هنا، الأصول وش الأصول؟ الحديث المسند. الحديث المسند، نعم، الحديث المسند، وهذا ظاهر بصحيح البخاري بالذات، الحديث المسند. وهناك الحديث المعلق يعني ليس بمسند، وإذا قلنا مسند يعني موصول إسناده كامل، والمعلق عرفناه سابقا. احتمال آخر أن المقصود بالأصول الطبقة العليا من رواة الصحيحين، وهذا يمكن تطبيقه على مسلم بشكل أوضح. فهناك طبقة عليا من الرواة عند مسلم، وهناك طبقة هم أدون من ذلك، والذهبي أشار إلى هذا في أكثر من موضع. قال: إذن هو يقول الآن الذهبي يقول: من احتج به في الأصول فما حكم حديثه؟ فهو صحيح. ومن خرج له البخاري أو مسلم في الشواهد والمتابعات ففيهم من في حفظه شيء وفي توثيقه تردد، لكن كأنه يقول إخراجهم له في المتابعات والشواهد دليل على أنهم عرفوا هذا. أنت ما جيت أنت واكتشفت أن هذا يعني كان البخاري ما عرف، لا، البخاري وأدرك هذا وتبين له، ولذلك لم يخرج له في الأصول عنده، وإنما أخرج له متابعة أو شاهدا أو تعليقا. ثم قال: فكل من خرج له في الصحيح فقد قفز القنطرة فلا يعدل عنه إلا ببرهان بين. هذه العبارة تناقلها كثير من الحفاظ
وهم نقلوا أن كل أحاديث الصحيحين مفيدة للقطع واليقين، وإن تفاوتت مراتب الصحة فيها. طبعا إذا قلنا أنها مفيدة للقطع واليقين من جهة إيش؟ الصحة. أما من جهة الدلالة اللي التفقه فيها فهذا يختلف أنظار الفقهاء. وأئمة هذا الشأن أئمة الحديث قرروا هذا، ابن الصلاح وابن تيمية والذهبي وابن كثير وابن حجر، بل نقلوا أن هذا ليس قول المحدثين، بل نقلوا أنه قول الأصوليين، فنسبوه إلى أبي إسحاق الإسفرايني وابن فورك وأبي الطيب الطبري وأبي إسحاق الشيرازي. ثم قال ابن الصلاح كلمة، قال: هذا مذهب أهل الحديث قاطبة ومذهب السلف عامة، أن من خرج له في الصحيح فقد جاوز القنطرة، وأن حديثه يفيد القطع واليقين. ثم قال: نعم، الصحيح مراتب والثقات طبقات، فليس من وثق مطلقا كمن تكلم فيه، وليس من تكلم في سوء حفظه مع صدقه واجتهاده في الطلب كمن ضعفوه. كأنه يريد أن يعود بك إلى مراتب الحديث. هذه المرتبة الأولى الصحيح، ومن تكلم في سوء حفظه مع صدقه واجتهاده في الطلب هذا الحسن. ولا من ضعفوه ورووا له كمن تركوه، هذا الضعيف. ولا من تركوه كمن اتهموه وكذبوه، المطروح والموضوع. فالترجيح يدخل عند تعارض الروايات. مراتب الصحيح التي ذكرناها سابقا لما نقول أعلى المرتبة من خرج له في الصحيحين، ثم من خرج له البخاري، ثم من خرج له مسلم. ما فائدة الترتيب هذا؟ قلنا عند إيش؟ عند التعارض، عند التعارض. ولذلك يقول ابن دقيق العيد: من يكون من لم يتكلم فيه أصلا راجحا على من تكلم فيه. ثم قال المصنف: وحصر الثقات. طبعا بالنسبة للنقد الذي وجه إلى صحيح البخاري وإلى صحيح مسلم، فأما البخاري فقد تصدى له ابن حجر في مقدمة الفتح في هدي الساري، وأورد أسماء الرجال الذين انتقدوا في صحيح البخاري، وجه لهم نقد وبين الجواب عنه كاملا، ولم يترك رجلا من الرجال المنتقدين في صحيح البخاري إلا أجاب عنه. ومسلم هناك أيضا أحد المحدثين اسمه أبو مسعود الدمشقي أجاب عن الانتقادات التي وجهها الدارقطني لمسلم في جزء مستقل، فيكون الجواب قد حصل عن هذه الانتقادات. قال: فأما من ضعف أو قيل فيه أدنى شيء فهذا قد ألفت فيه مختصرا سميته بالمغني، المغني في الضعفاء، وبسطت فيه مؤلفا سميته بالميزان، له ميزان الاعتدال. تفضل. أحسن الله إليكم. قال رحمه الله: فصل. ومن الثقات الذين لم يخرج لهم في الصحيحين خلق، منهم من صحح لهم الترمذي وابن خزيمة، ثم من روى لهم النسائي وابن حبان وغيرهما ممن لم يضعفهم أحد، واحتج هؤلاء المصنفون بروايتهم. وقد قيل في بعضهم: فلان ثقة، وفلان صدوق، فلان لا بأس به، فلان ليس به بأس، فلان محله الصدق، فلان شيخ، فلان مستور، فلان روى عنه شعبة أو مالك أو يحيى بن سعيد، وأمثال ذلك، كفلان حسن الحديث، وفلان صالح الحديث، فلان صدوق إن شاء الله. فهذه العبارات كلها جيدة، ليست مضعفة لحال الشيخ، نعم، ولا مرقية لحديثه إلى درجة الصحة الكاملة المتفق عليها، لكن كثير ممن ذكرنا متجاذب بين الاحتجاج به وعدمه. وقد قيل في جماعات: ليس بالقوي، واحتج به. وهذا النسائي قد قال في عدة: ليس بالقوي، ويخرج لهم في كتابه. فإن قولنا ليس بالقوي ليس بجرح مفسد. نعم. قبل قليل النقاش لأن هو الآن كلامه في ماذا حتى يكون الكلام متصل، لأن الكلام إذا اتصل ترتب في الذهن. هو كلامه في الثقات والحفاظ وجعلهم على طبقات، ثم تكلم في كيف نعرف الثقة. قال: بتنصيص أهل الشأن المختصين، والأمر الثاني بالتخريج له في الصحيحين، وجلس يناقش مسألة من خرج له في الصحيحين. المرتبة الثالثة أو الأمر الثالث الذي نعرف به الثقة اللي هو أن يصحح له أحد أئمة هذا الشأن، أن يصحح له النسائي، الترمذي، ابن حبان، دارقطني وغيره.
فالآن سيكون الكلام فيه. قال ومن الثقات الذين لم يخرج لهم في الصحيحين خلق منهم، يعني يقصد أنهم كثير هؤلاء، منهم من صحح لهم الترمذي وابن خزيمة، ثم من روى لهم النسائي وابن حبان وغيرهما ممن لم يضعفهم أحد، واحتج هؤلاء المصنفون برواياتهم. فهذا يدلك على أن الذهبي رحمه الله يعتبر تصحيح هؤلاء الأئمة وأن له قيمته وله قدره، وهو كذلك. هؤلاء الأئمة أصحاب شأن واختصاص واهتمام، ومن كبار أئمة الجرح والتعديل، وقد ذكرنا ثناء العلماء عليهم مختصرا، وإلا فمن رجع إلى سيرهم قرأ من الثناء عليهم ومن يعني صور معرفتهم رحمهم الله وأجزل الله مثوبتهم شيئا كثيرا. يقول واحتج هؤلاء المصنفون برواياتهم، وقد قيل في بعضهم فلان ثقة، فلان صدوق، فلان لا بأس به، فلان ليس به بأس، فلان محله الصدق، فلان شيخ، فلان مستور. لماذا جمع هذه الألفاظ؟ بعضها قوي، يعني بعضها في أعلى مراتب التوثيق، وبعضها يمكن نجعله في واسط مراتب التوثيق، وبعضها في أدناه. قلنا لكم أن مثلا إذا قالوا عن فلان شيخ، ابن حجر جعلها أدنى مرتبة من مراتب التوثيق، اللي هي أسهل العبارات، أن تكون أقرب إلى أسهل عبارات الجرح. ولكن إذا قالوا فلان ثقة، هذه تأتي في أعلى المراتب، في أعلى مراتب التوثيق. فلان صدوق عند ابن حجر ومن جاء بعده مرتبة وسط متوسطة. فلان لا بأس به. طيب لماذا الذهبي جمع مثل هذه الألفاظ في موضع واحد؟ أيوة، نعم. أولا يبين أن هذا هو صنيع هؤلاء الأئمة، فقد يصححون ويحكمون بالصحة، مع أن من تقدمهم من أئمة الجرح والتعديل قد يصفون الراوي بأنه ليس به بأس، أو أنه شيخ أو نحوه. النقطة الثانية أن هذه العبارات متفرقة، يعني قد تجدها موجودة عند الترمذي، وقد تجدها موجودة عند غيره، وقد تجدها موجودة عند ابن حبان، وقد ابن حبان هو مكثر من هذه الألفاظ، والدارقطني مكثر منها، وغيرهم من المتقدمين. فهو يريد أن يجمع لك جملة من هذه الألفاظ التي منتشرة في كتب التصحيح، تصحيح الحديث، ولا يعني أن هذه الألفاظ بنصها موجودة. لما تراجع جامع الترمذي قد لا تجد مثل هذه الألفاظ، لكن قد تجدها مثلا في العلل للترمذي، قد تجدها في الثقات لابن حبان، تجدها في كتاب الدارقطني، علل الدارقطني وغيره. فلان روى عنه شعبة أو مالك أو يحيى بن سعيد، هذا توثيق. قلنا لكم إذا روى عنه أحد من هؤلاء أئمة الشأن الموثقين هذا توثيق له. قال وأمثال ذلك كفلان حسن الحديث، فلان صالح الحديث، فلان صدوق إن شاء الله. قال فهذه العبارات كلها جيدة، ليست مضعفة لحال الشيخ، نعم، ولا مرقية لحديثه إلى درجة الصحة الكاملة المتفق عليها، لكن كثير ممن ذكرنا متجاذب بين الاحتجاج به وعدمه. فهو أورد لك جملة من العبارات التي يوصفون بها الرواة، ثم بين أنها متجاذبة، وقد يصحح بها، قد يصحح أئمة الشأن الحديث، وقد لا يصحح عند بعضهم. وقد قيل في جماعات ليس بالقوي واحتج به، وهذا النسائي قد قال في عدة ليس بالقوي، ويخرج لهم في كتابه، فإن قولنا ليس بالقوي ليس بجرح مفسد. المقصود أن النسائي إذا قال، هذه عبارة النسائي، يقول قولنا ليس بقوي ليس بجرح مفسد. وهذه العبارة ذكرها الذهبي هنا ليشير إلى أن هناك بعض العبارات يختلف فيها من عبارات الجرح والتعديل، هل هي توثيق للراوي ولا تضعيف؟ أي بعضهم يفهمها توثيق، وبعضهم يقولون مثلا عبارة بين يدي عدل، هذه يقولون بين يدي عدل، هذه عبارة أطلقها، سأل ابن أبي حاتم والده أبو حاتم المتكلم في الرجال المعروف، سأله عن أحد الرواه أظن اسمه جبارة أو جبارة نسيت الآن، فقال ما تقول فيه؟ قال بين يدي عدل. فلما جاء الحافظ العراقي قال هذا توثيق له،
يقول ابن حجر: جئت فنظرت فوجدت أن هذا الراوي الذي قال فيه ابن أبي حاتم هذه العبارة مضعف، ما وجدت أحد قواه. يقول: فرجع إلى كتاب المعارف لابن قتيبة فوجد أن عدل هذا هو اسم شرطي أو حاجب الشرطة، كان لدى حاكم اليمن في زمنه، فكان إذا أراد الحاكم أن يتخلص من أحد قال: اذهبوا به إلى عدل، يعني بين يدي عدل، يعني هالك، هذا معنى. فهذه الدرجة لاحظ أن العراقي وهو من أئمة الشأن قال هذه درجة في التعديل قوية. ابن حجر تتبعها فوجدها في أدنى مراتب الجرح. فهذا أيضا من الذهبي رحمه الله إشارة إلى ملاحظة هذا والاعتبار به. وهذا يعني مبحث لطيف، يعني يمكن الشيخ بندر أعرف به، اللي هو مبحث الكلام في الرواة جرحا وتعديلا، فإن هذه الألفاظ والعبارات ترد كثيرا، وتجد أن عبارة قوية في التعديل وعبارة قوية في التجريح وعبارة متوسطة ونحو ذلك. تفضل الشيخ. أحسن الله إليكم. قال رحمه الله: والكلام في الرواة يحتاج إلى ورع تام وبراءة من الهوى والميل وخبرة كاملة بالحديث وعلله ورجاله. ثم نحن نفتقر إلى تحرير عبارات التعديل والجرح وما بين ذلك من العبارات المتجاذبة. ثم أهم من ذلك أن نعلم بالاستقراء التام عرف ذلك الإمام الجهبذ واصطلاحه ومقاصده بعباراته. فكثيرا ما يقول البخاري سكتوا عنه، وظاهرها أنهم ما تعرضوا له بجرح ولا تعديل، وعلمنا معتقده بها بالاستقراء أنها بمعنى تركوه. وكذا عادته إذا قال فيه نظر بمعنى أنه متهم أو ليس بثقة، فهو عنده أسوأ حالا من الضعيف. وبالاستقراء إذا قال أبو حاتم ليس بالقوي يريد بها أن هذا الشيخ لم يبلغ درجة القوي الثبت. والبخاري قد يطلق على الشيخ ليس بالقوي ويريد أنه ضعيف. ومن ثم قيل في حكام الجرح والتعديل: فيهم من نفسه حاد في الجرح، وفيهم من هو معتدل، وفيهم من هو متساهل. فالحاد فيهم يحيى بن سعيد وابن معين وأبو حاتم وابن خراش وغيرهم. والمعتدل فيهم أحمد بن حنبل والبخاري وأبو زرعة. والمتساهل كالترمذي والحاكم والدارقطني في بعض الأوقات. وقد يكون نفس الإمام فيما وافق مذهبه أو في حال شيخه ألطف منه فيما كان بخلاف ذلك. والعصمة للأنبياء والصديقين وحكام القسط. ولكن هذا الدين مؤيد محفوظ من الله تعالى، لم يجمع علماؤه على ضلاله لا عمدا ولا خطأ، فلا يجتمع اثنان على توثيق ضعيف ولا على تضعيف ثقة، وإنما يقع اختلاف عباراتهم في مراتب القوة أو مراتب الضعف. والحاكم منهم يتكلم بحسب اجتهاده وقوة معرفته وقوة معارفه، فإن بدر خطأه في نقده فله أجر واحد والله الموفق. وهذا فيما إذا تكلموا في نقد شيخ ووزنه في حفظه وغلطه، فإن كان كلامهم فيه من جهة معتقده فهو على مراتب، فمنهم من بدعته غليظة، ومنهم من بدعته دون ذلك، ومنهم الداعي إلى بدعته، ومنهم الكاف وما بين ذلك. فمتى جمع الغلظ والدعوة تجنب الأخذ عنه، ومتى جمع الخفة والكف أخذوا عنه وقبلوه. فالغلظ كغلاة الخوارج والجهمية والرافضة، والخفة كالتشيع والإرجاء. وأما من استحل الكذب نصرا لرأيه كالخطابية فبالأولى رد حديثه. نعم. أيضا هنا عبارات نفيسة وكلام جليل وجميل من الإمام الذهبي رحمه الله، فقال: والكلام في الرواة. يقول: من يتصدى للحكم بالجرح والتعديل، يجرح فلان ويعدل فلان، هذا يحتاج إلى ماذا؟ قال: أولا يحتاج إلى ورع تام، ثانيا يحتاج إلى براءة من الهوى والميل، ثالثا يحتاج إلى خبرة كاملة بالحديث وعلله ورجاله. قال: ثم نحن نفتقر إلى تحرير عبارات التعديل والجرح وما بين ذلك من العبارات المتجاذبة. وهذا كأنه أمر الرابع يريد أن ينص عليه بخصوصه، اللي هي معرفة
عبارات وألفاظ الجرح والتعديل والمقصود بها. قد ذكرت قبل قليل أمثلة. لما يقول النسائي ليس بالقوي لا يعني أنه يرد حديثه، والبخاري لما يقول ليس بالقوي يضعفه. إذا قال عن راوي ليس بالقوي يعني ضعيف، والنسائي يقول إذا قلنا ليس بالقوي هذا ليس بجرح مفسد. قال ثم أهم من ذلك أن نعلم بالاستقراء التام عرف ذلك الإمام الجهبذي واصطلاحه ومقاصده بعباراته. هذا أيضا أمرا رابعا أو خامسا فيما يحتاجه من يتصدى للكلام في الرواة، أن يعلم مصطلح هذا الإمام في كتابه. وأعطاك أمثلة، قال فكثيرا ما يقول البخاري سكتوا عنه، ظاهرها أنهم لم يتعرضوا له بجرح ولا تعديل، لكن يقول علمنا معتقده، يعني علمنا أن البخاري إذا قال في راوي سكتوا عنه فهي بالاستقراء أنها بمعنى تركوا ولم يحتجوا. قال وكذا عادته إذا قال فيه نظر، إذا قال البخاري عن راو فيه نظر فالمعنى أنه متهم أو ليس بثقة، فهو عنده أسوأ حالا من الضعيف. قال وبالاستقراء إذا قال أبو حاتم ليس بالقوي فهذا يعني أن هذا الشيخ لم يبلغ درجة القوي الثبت. والبخاري قد يطلق على الشيخ ليس بالقوي ويريد أنه ضعيف. وكما ذكرنا هناك أن هناك مراتب للجرح والتعديل نص عليها ابن حجر خصوصا، ونص عليها من قبله، لكن ابن حجر باعتبار أنه من تأخر فجمع ما قبله وذكرت هناك مراتب. كذلك أيضا هو ابن حجر ذكر مراتب للجرح، فأشد مرتبة في الجرح هو الوصف بأفعل، كما أنها أشد مرتبة في التعديل أن يقال أوثق الناس أثبت الناس، فهي أيضا في الجرح أشد مرتبة في الجرح، يقول أكذب الناس أو يقول ركن الكذب أو غيره. الثاني أن الوصف بصيغة المبالغة، أي كان يقال كذاب وضاع دجال ونحوه. وبعدها الوصف بالجرح السهل، الوصف بالجرح السهل هذا هو أدناها، اللي هو يصل إلى أدنى مراتب التعديل، كان يقال لين أو فيه مقال أو نحوه. ثم بينها مراتب، يعني بين هذه المراتب التي في الجرح أيضا مراتب أخرى. يقول رحمه الله ومن ثم قيل في حكام الجرح والتعديل فيهم من نفسه حاد في الجرح، وفيهم من هو معتدل، وفيهم من هو متساهل. الذهبي هنا لما يقول فيهم من نفسه حاد، هذا يريد أن يلطف العبارة إلى أدق تلطيف، يقول من نفسه حاد. قال فالحاد فيهم يحيى بن سعيد يعني بن القطان وابن معين وأبو حاتم وابن خراش، وفي بعض الكتب زادوا شعبة والفضل بن دكين والنسائي. قال والمعتدل فيهم كأحمد بن حنبل والبخاري وأبو زرعة، وأضاف بعضهم بن عدي. قال والمتساهل كالترمذي والحاكم والدارقطني في بعض الأوقات، في بعض الأوقات. ويمكن أن نفسر جمعه للدارقطني سابقا مع الحاكم. نعم تستحق يا شيخ، تفضل عطى الشيخ. اللي يبغى شوف هنا في كتاب مناهج المحدثين وإظهار الأسرار، اختار له واحد. طيب قال وقد يكون نفس الإمام فيما وافق مذهبه أو في حال شيخه ألطف منه فيما كان بخلاف ذلك، والعصمة للأنبياء والصديقين وحكام القسط. وهذا يعني من طبيعة النفس البشرية، لما يكون عندك شيخ وتقدره وتبجله وتسأل عنه حتى لو كان فيه ضعف ما تعطي عبارة قوية في التجريح، أليس كذلك؟ فهذا ملحظ من الذهبي رحمه الله لهذه المسألة. يقول لكن هذا الدين مع أنه وجد، قالوا أبو داود صاحب السنن ضعف من؟ ابنه، وابن المديني علي بن المديني ضعف والده أباه، وقد وجد من المحدثين هذا، لكن هو يتكلم عن العموم أن هذا. يقول ولكن هذا الدين مؤيد محفوظ من الله، لم يجمع علماؤه على ضلاله ولا عمدا ولا خطأ، فلا يجتمع اثنان على توثيق ضعيف
ولا على تضعيف ثقة، وإنما يقع اختلاف عباراتهم في مراتب القوة أو مراتب الضعف. هذه العبارة استشكلها كثير ممن شرح الموقظة، ولو قرأتها تجدون فيها استشكال. يقول: فلا يجتمع اثنان على توثيق ضعيف ولا على تضعيف ثقة، توثيق ضعيف أو تضعيف ثقة، وإنما يقع اختلاف عباراتهم في مراتب. إيش معنى هذه العبارة؟ يعني بنفس العبارة الواحدة يجتمع في واحد، ما يكون مختلف عبارات، لكن بعبارة واحدة يجتمع في واحد. جميل، أحسنت ما شاء الله. هذا أحد يعني من شرح الموقظة قال هذا، يقول يعني أنه لعله أن تواردهم على عبارة واحدة في الجر جيد، جميل، نعم. أحسنت، هذا أيضا مما قيل. قالوا أنه لا يقصد أن ذات العدد اجتماع 2 أو 3، أو هو يقصد أن الغالب أنه إذا وجد كثرة على تضعيف راو من الرواة فإن الغالب تضعيفه، ولو وجد 1 أو 2 واتقوا. والعكس، إذا وجد التوثيق من جماعة وفئام فالغالب أنه، ولذلك لعله يفسر هذا قال: وإنما يقع اختلاف عباراتهم في مراتب القوة أو مراتب الضعف، اختلاف عباراتهم. فهذا أيضا تفسير للتوجيه اللي ذكره الشيخ، وأيضا للتوجيه الذي ذكره الشيخ. باقي في أحد عنده توجيه لهذه العبارة؟ لأني أيضا وجدت الذين شرحوا الموقظة اختلفوا في فهمها. أيوة، ما تكون بنفس العبارة، يعني قد يكون ألفاظهم كلها مضاعفة بس ليس بقوي، واحد يقول مثل كذا. أي نعم، نفس توجيه الشيخ. مراتب الضعف اختلافا. تفضل. جميل، هذا ما سمعته أنا، لكنه جميل، وهو يعني يمكن فعلا أن نجعله مخرج على ما ذكر سابقا، لأنه يتكلم هنا عن من يجرح بهوى أو يجرح، سيبينه بعد قليل. فهذا يمكن أن يقال به، وهو أهل هذا الشأن يعني مصونون عن هذا، أن يجتمع 2 فيوثقون ضعيف هوى منهم، لا، أو يضعفونه وهو قوي هوى. نعم، جزاك الله خير. قال: والحاكم منهم يتكلم بحسب اجتهاده وقوة معارفه، فإن بدر خطأه في نقده فله أجر واحد والله الموفق. فله، أتوقع أنها أقرب ممكن تكون في الواحد. تأسيس بالحاكم. ايوه، هذا انا استشكلت الحاكم هنا. لذلك بعض الطبعات الأخرى تقول الواحد، وحتى حكام هناك قالوا قال قبل هو قال حكام، ولا وين ذكر هذا الحكام؟ حكام، ايوه، نعم. طيب، قال: وهذا فيما إذا تكلموا في نقد شيخ ووزنه في حفظه وغلطه. هو الآن ناقش مسألة شرط الضبط والإتقان، وقال أن الضبط والإتقان يرد عليه الخلل من جهة الغلط، من جهة الوهم، من جهة الخطأ. لكن بالنسبة للشرط الأول العدالة، قال: فإن كان كلامهم فيه من جهة معتقده فهو على مراتب. هذا اللي الشيخ قبل العصر سأل عن رواية المبتدع، ما هو تقرير المحدثين في حكم رواية المبتدع؟ طبعا هم على ثلاثة مذاهب. المذهب الأول القائل برد رواية المبتدع مطلقا، وقد نسبه الخطيب في الكفاية إلى مالك، وقال به طائفة من أهل الحديث والأصول، يقولون كل مبتدع فترد روايته. لكن هذا القول قالوا: طيب، الآن عندنا مبتدعة محتج بهم في الصحيح،
طيب القول الثاني أن حديثه مقبول مطلقا ما دام ضابطا أمينا في روايته، وهذا قول الخطيب البغدادي والذهبي، وقالوا هو الذي عليه عمل المحدثين. إذا كان أمينا في روايته، هذا القيد، بدعته أيوة، لكن إذا كان أمينا في روايته يخرج أمينا في روايته يعني أن يكون صادقا في الرواية لا يكون كاذبا، فيخرج الرافضة لأنهم غالبا أصحاب كذب. القول الثالث القول بالتفصيل، القول بالتفصيل، والقول بالتفصيل أيضا اتجهوا فيه إلى اتجاهات، منهم من قال من كانت بدعته كبرى كالرفض فلا يقبل حديثه، ومن كانت بدعته صغرى كالإرجاء فيقبل، واختاره الذهبي في مقدمة الميزان. ومنهم من قال من كان داعيا إلى بدعته فلا يقبل، ومن لم يكن داعيا إلى بدعته فيقبل، وهو المنصوص عن الشافعي وأحمد وابن حبان حكى الاتفاق عليه. ومنهم من قال من كان يستحل الكذب في نصرة مذهبه فلا يقبل حديثه، وسواء كان داعيا أو لم يكن داعيا، ومن لم يكن يستحل الكذب فيقبل حديثه. بالتالي تجد أن أهل المحدثين اختلفوا في حكم قبول رواية المبتدع، والذي عليه جمهور المحدثين أو عليه عمل المحدثين أنهم يحتجون برواية المبتدع إذا كان صادقا في روايته، أي وهذا هو الذي يمكن أن نخلص به من هذا الخلاف. إذا كان صادقا في رواية عمران بن حطان ممن يعني ذكره من الرواية، البخاري ذكره في الرواية، وهو من دعاة الخوارج، داعية يعني من دعاة الخوارج، ولكن معروف أنه صادق في روايته، وثبت لدى البخاري ولمن نقل عنه صدقه فاحتجوا به. ولذلك قال فهو على مراتب، فمنهم من بدعته غليظة، ومنهم من بدعته دون ذلك، ومنهم الداعي إلى بدعته، ومنهم الكاف وما بين ذلك. فمتى جمع الغلظ والدعوة تجنب الأخذ عنه. إيش معنى الغلظ؟ هذا أيضا ملحظ مهم ذكره الإمام مسلم رحمه الله في مقدمته للصحيح وفي كتاب التمييز. أيوه، البدعة المكفرة. وقالوا أيضا الإمام مسلم قال أن يكون معاندا، أن يكون معاند في البدعة، أما من كان متأولا فلا. ولعل هذا أيضا ملحظ، فيكون من كان معاندا ببدعته وبدعته مكفرة وكان يستحل الكذب، فهذا لا شك أنه يرد من يرد بلا خلاف. قال ومتى جمع الخفة والكف أخذوا عنه وقبلوه. ومتى جمع الخفة يعني أن تكون بدعته خفيفة، والكف عن إيش؟ عن الدعوة إليها، فهذا يقبلون. قال فالغلظ كغلاة الخوارج والجهمية والرافضة، والخفة كالتشيع والإرجاء. وأما من استحل الكذب نصرا لرأيه كالخطابية فبالأولى رد حديثه. فهذا من كان يستحل الكذب، الخطابية فرقة من فرق الرافضة. نعم تفضل. التشيع هنا هو التشيع القديم، والخفة كالتشيع ليس المقصود الرفض المتأخر، نعم، لأن متقدم الرافضة ليسوا كمتأخري الرافضة، وهذا معلوم يعني، وأهل الديان والفرق يعرفون هذا لما يقولون، حتى أنهم لما يصفوا بعض الرواه الذين هم في درجة عالية من التوثيق يقولون كان فيه تشيع. ايش يقصدون بالتشيع؟ يعني موالاة زائدة لآل البيت، هذا المقصود بالتشيع عند المتقدم. أو تقديم مثلا علي على الشيخ، أو تقديم علي على عثمان، نعم، أو علي على الشيخين. لا أظن أنه يعني يقوون من يقدم علي على الشيخين، لكن علي على عثمان هذا أقرب. أما علي على الشيخين لأنهم يقولون أنه خالف الإجماع، والإجماع قد أطبق على تقديم الشيخين على غيرهم. نعم. أحسن الله. أيوة تفضل شيخ مندر. الشيعة مثلا إذا أطلقوا الكلام كان متشيعا، مثلا كعبد الرزاق. نعم نعم أخرجه صحيحين. صحيح. مع ذلك وصفوه بالتشيع، لما استقبل به الشيخ مثلا يقدم علي على الشيخين، فهذا كان مثلا متشيعا غاليا. نعم بدون وصف. نعم، أحسنت جزاك الله خير. ها؟
إذا كان هذا غاليا فكيف من يقول أن علي إله؟ هذا خارجي. تفضل. أحسن الله إليكم. قال رحمه الله: قال شيخنا ابن وهب: العقائد أوجبت تكفير البعض للبعض أو التبديع، وأوجبت العصبية كثير في إلا بإنكار متواتر من الشريعة، فإذا اعتقدنا ذلك وانضم إليه الورع والضبط والتقوى فقد حصل معتمد الرواية. وهذا مذهب الشافعي رضي الله عنه، حيث يقول: أقبل شهادة أهل الأهواء إلا الخطابية من الروافض. قال شيخنا: وهل تقبل رواية المبتدع فيما يؤيد به مذهبه؟ فمن رأى رد الشهادة بالتهمة لم يقبل، ومن كان داعيا متجاهرا ببدعته فليترك إهانة له وإخمادا لمذهبه، اللهم إلا أن يكون عنده أثر تفرد به فنقدم سماعه منه. وينبغي أن نتفقد حال الجارح مع من تكلم فيه باعتبار أهل الأهواء، فإن لاح لك انحراف الجارح ووجدت توثيق المجروح من جهة أخرى فلا تحفل بالمنحرف وبغمزه المبهم، وإن لم تجد توثيق المغموز فتأن وترفق. قال شيخنا ابن وهب رحمه الله: ومن ذلك الاختلاف الواقع بين المتصوفة وأهل العلم الظاهر، فقد وقع بينهم تنافر أوجب كلام بعضهم في بعض، وهذه غمزة لا يخلص منها إلا العالم الوافي بشواهد الشريعة. لا أحصر ذلك في العلم بالفروع، فإن كثيرا من أحوال المحققين من الصوفية لا يفي بتمييز حقه من باطله علم الفروع، بل لا بد معه من معرفة القواعد الأصولية والتمييز بين الواجب والجائز والمستحيل عقلا والمستحيل عادة. وهو مقام خطر، إذ القادح في محق الصوفية داخل في حديث: من عادى لي وليا فقد بارزني بالمحاربة، والتارك لإنكار الباطل مما سمعه من بعضهم تارك للأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. ومن ذلك الكلام بسبب الجهل بمراتب العلوم، فيحتاج إليه في المتأخرين أكثر، فقد انتشرت علوم للأوائل وفيها حق كالحساب والهندسة والطب، وباطل كالقول في الطبيعيات وكثير من الإلهيات وأحكام النجوم، فيحتاج القادح أن يكون مميزا بين الحق والباطل لئلا يكفر من ليس بكافر أو يقبل رواية الكافر. ومنه الخلل الواقع بسبب عدم الورع والأخذ بالتوهم والقرائن التي قد تتخلف. قال صلى الله عليه وسلم: الظن أكذب الحديث. فلا بد من العلم والتقوى في الجرح، فلصعوبة اجتماع هذه الشرائط في المزكين عظم خطر الجرح والتعديل. نعم. هذا الكلام الذي نقله الذهبي رحمه الله عن شيخه ابن دقيق العيد من كتابه الاقتراح هو من الآفات التي تدخل على المتكلمين في الجرح. قال: العقائد أوجبت تكفير البعض للبعض أو التبديع، وأوجبت العصبية، ونشأ من ذلك الطعن بالتكفير والتبديع. إذن الأول اختلاف العقائد. يقول: وهو كثير في الطبقة المتوسطة من المتقدمين. الطبقة المتوسطة من المتقدمين مثل من؟ أيوة أتباع التابعين ومن بعدهم، هذه الطبقة المتوسطة من المتقدمين. قال: والذي تقرر عندنا أنه لا تعتبر المذاهب في الرواية ولا نكفر أحدا من أهل القبلة. إيش معنى لا تعتبر المذاهب في الرواية؟ يعني أننا نعمل العصبية المذهبية في باب الرواية، فلا يأتي مثلا الحنفي فلا يحتج ولا يسند إلا من جهة راو حنفي، ولا الشافعي إلا من جهة راو شافعي، فإن هذا ليس عليه عمل المحدثين. ولا نكفر أحدا من أهل القبلة إلا بإنكار متواتر من الشريعة. وهذه من قواعد أهل السنة والجماعة كما تعرفون، أنه لا يحكم لأحد من أهل القبلة بأنه كافر إلا إذا أنكر متواترا من الشريعة، أنكره وجحده، كمن أنكر وجوب الصلاة وجحدها، أو وجوب الزكاة وجحدها، أو تحريم الربا ونحو ذلك. قال: فإذا اعتقدنا ذلك وانضم إليه الورع والضبط والتقوى فقد حصل معتمد الرواية. يريد أن يقول: إذا اعتقدنا نحن
أن لا نكفر أحدا من أهل القبلة، لا نحكم بكفره. وكان هذا الراوي كما سبق قرر قبل قليل ليس ممن جمع غلظ البدعة والدعوة إليها، لأن لا بد أن نجمع كلامه مع بعضه حتى يتبين. قال: وهذا مذهب الشافعي رحمه الله، حيث يقول: أقبل شهادة أهل الأهواء إلا الخطابية من الروافض. قال شيخنا: وهل تقبل رواية المبتدع فيما يؤيد به مذهبه؟ فمن رأى رد الشهادة بالتهمة لم يقبل. إيش معنى وهل تقبل رواية المبتدع فيما يؤيد به مذهبه؟ يقولون أن الإمام مسلم خرج لأحد الروافض حديثا، وهذا الحديث الذي خرجه مسلم هو في يعني الثناء على أهل البيت. تعرفون الثناء على أهل البيت أصلا من عقائد أهل السنة، هذا ما ليس خاصا بالشيعة، لأن من عقيدة أهل السنة والجماعة أن آل بيت النبي صلى الله عليه وسلم محل ثناء وتبجيل وتقدير، فلعله يقصد مثل هذه المسألة. فهذا الذي خرج له مسلم هو من الرافضة، وخرج له حديث يدعم مذهبه في يعني زيادة أو الغلو، ما نقول زيادة، نقول الغلو في آل البيت. يقول: فمن رأى رد الشهادة بالتهمة لم يقبل. ليش قال فمن رأى رد الشهادة بالتهمة لم يقبل؟ نعم. إنه قد يروي الرواية محل تهمة موافقة لمذهب. أيوة، طبعا عندنا أوصاف، يعني عندنا شيء يسمونه شهادة ورواية وحكم، ولذلك لما جاء القرافي رحمه الله في الفروق فرق بين الرواية والشهادة، وأشار إلى تفريق يسير بينهم. الرواية معروف أنه لا يشدد فيها مثل التشديد في الشهادة، فيقبل فيها خبر المرأة، ويقبل فيها تحمل كما ذكرنا الصبي المميز، ويقبل فيها غيرها من الأمور التي لا يمكن قبولها في الشهادة، والواحد يقبل. تأتي في الشهادة لا، الشهادة وضعوا لها مراتب في قبول الشهادة، منه ما لا يقبل فيه إلا شهادة 4 كالزنا، ومنه ما يقبل إلا شهودا 3 كالإعسار، ومنه ما يقبل فيه شاهدين كالشهادة في الحدود، ومنه ما يقبل فيه شاهد ويمين، ومنه ما يقبل فيه شاهد واحد ذكر، ومنه ما تقبل فيه شهادة المرأة، على المراتب التي ذكرها الفقهاء. وما الفرق بين الحكم والشهادة؟ طبعا الحكم قريب من الرواية، إلا أنه يختلف الحكم عن الرواية، أنهم لا يقبلون فيه المرأة ولا العبد بخلاف الرواية. يقول: قال شيخنا: وهل تقبل رواية المبتدع فيما يؤيد به مذهبه؟ فمن رأى رد الشهادة بالتهمة لم يقبل. فإذا قلنا أن الشهادة ترد بالتهمة فلا نقبل هنا روايته، فكأنه هنا جعل هناك شبها بين قبول الشهادة وقبول الرواية. ومن كان داعية متجاهرا ببدعته فليترك إهانة له وإخمادا لمذهبه، اللهم إلا أن يكون عنده أثر تفرد به فنقدم سماعه منه. ثم قال: وينبغي أن نتفقد حال الجارح مع من تكلم فيه باعتبار الأهواء، فإن لاح لك انحراف الجارح ووجدت توثيق المجروح من جهة أخرى فلا تحفل بالمنحرف وبغمزه المبهم، وإن لم تجد توثيق المغموز فتأن وترفق. يقول: إذا لاح لك انحراف الجارح ووجدت توثيق المجروح من جهة أخرى فلا تحفل بالمنحرف. عندكم شيء آخر غير فلا تحفل بالمنحرف؟ لا، المنحرف هنا أشعر يقول: فإن لاح لك انحراف الجارح ووجدت انحراف الجارح يعني الذي يتكلم في الجرح والتعديل، هذا واضح. ووجدت توثيق المجروح من جهة أخرى، يعني عندنا شخص تكلم فيه، تكلم فيه 2، أحدهما جرحه لكن ليس من باب الهوى، والثاني جرحه من باب الهوى. قال: فلا تحفل بالمنحرف اللي هو الجارح المنحرف كذا، نعم، وبغمزه المبهم. لماذا؟ لاحتمال أن الذي دفعه إليه الهوى والعصبية ونحوها. وإن لم تجد توثيق المغموز فتأن وترفق، فكأنه يقول: إذا لم تجد توثيق المجروح هذا من جهة أخرى فلا بد أن تتأنى
وتتحقق من أن هذا الذي تريد أن تتكلم عنه هل هو عدل ولا غير عدل. قال شيخنا ابن وهب: ومن ذلك الاختلاف الواقع بين المتصوفة وأهل العلم الظاهر. هذا الآفة الثانية من الآفات التي تدخل على المتكلمين في الرواة. الآفة الأولى اختلاف العقائد، والثانية الاختلاف بين المتصوفة وأهل العلم. والمقصود قالوا بأهل العلم الظاهر، قالوا لعل المقصود أصحاب الحديث، لأنه يقول: قد وقع بينهم تنافر أوجب كلام بعضهم في بعض. يقول الآن المتصوفة مع أهل الحديث صار بينهم كلام كثير، وقد يحملهم الهوى ودافع الاعتقاد ونحوه إلى أن يقدح بعضهم في بعض بما ليس بقادح حقيقة، وهذه غمرة لا يخلص منها إلا العالم الوافي بشواهد الشريعة. ولا أحصر ذلك في العلم بالفروع، فإن كثيرا من أحوال المحققين من الصوفية لا يفي بتمييز حقه من باطله علم الفروع، بل لا بد معه. فإن كثيرا من أحوال المحققين من الصوفية، كذلك المقصود الذهبي هنا المحققين من الصوفية الذين لديهم شيء من التصوف، ولكن ليس من التصوف الغالي الذي قد يخرج به الإنسان من السنة وقد يخرج به من الملة. قال: لا يفي بتمييز حقه من باطله علم الفروع، بل لا بد معه من معرفة القواعد الأصولية والتمييز بين الواجب والجائز والمستحيل عقلا والمستحيل عادة. فلعله أراد أن يقول لا بد اللي هي التمييز بين. قال: وهو مقام خطر، إذ القادح في محق والتارك لإنكار الباطل مما سمعه من بعضهم تارك للأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. كأنه يقول الآن لو أن عندك شخص من الصوفية، طبعا قلنا هو يتكلم عن صوفية متقدمة، ولا أظنه يتكلم عن الصوفية الخرافية، أن هذا مستبعد أن يقصد الذهبي رحمه الله هؤلاء، وإنما يتكلم عن الصوفية الذين كانوا في مبادئها ولهم اهتمام بأعمال القلوب، ولهم اهتمام بالزهد والورع والتقشف ونحوه. فهذا لو كان وجدنا من بعضهم خطأ فكيف نتعامل معه؟ كأنه يقول هذا إذا وجدنا من هؤلاء خطأ كيف نتعامل معه؟ هل ننكر عليه ولا نتركه؟ يقول: القادح في محق الصوفية داخل في حديث من عادى لي وليا، والتارك لإنكار الباطل مما سمعه من بعضهم تارك للأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. فكأنه يقول لا بد من الموازنة والنظر في المصلحة والمفسدة، وهذا من فقهه رحمه الله، وهذا في كل زمن أن ينظر الإنسان إلى المصلحة والمفسدة. أحيانا ليست المصلحة المواجهة والمجابهة، ويكون في كل حال وفي كل زمان بحسبه. ثم قال: ومن ذلك الكلام بسبب الجهل بمراتب العلوم، هذه الآفة الثالثة، فيحتاج إليه في المتأخرين أكثر، فقد انتشرت علوم للأوائل وفيها حق كالحساب والهندسة والطب، وباطل كالقول في الطبيعيات وكثير من الإلهيات وأحكام النجوم، فيحتاج القادح أن يكون مميزا بين الحق والباطل لئلا يكفر من ليس بكافر أو يقبل رواية الكافر. يقول الآن لما دخلت العلوم على المسلمين وتأثر بها كثير من المسلمين، قد يكون بعضهم انحرف بسبب تعلمه لهذه العلوم كالفلسفة والإلهيات والمنطق وغيرها، فلما تتكلم فيهم جرحا وتعديلا لابد أن تراعي هذا الأمر وتراعي هذا الجانب. قال: ومنه الخلل الواقع بسبب عدم الورع والأخذ بالتوهم والقرائن التي قد تتخلف. قال صلى الله عليه وسلم: الظن أكذب الحديث. هذه الآفة الرابعة، أن الجارح هذا لا يكون عنده ورع ولا يكون عنده تحقق ولا تثبت، لأنه إذا لم يكن مصطحبا للورع والتقوى والديانة قد يقع في أعراض الناس والمسلمين. ولذلك نقلوا عن ابن دقيق العيد كلمة ارتضاها كثير من جاء بعده، أنه قال: أعراض المسلمين حفرة من حفر النار وقع على شفيرها المحدثون والحكام. فلا بد من العلم والتقوى في الجرح، فلصعوبة اجتماع هذه الشرائط في المزكين عظم خطر الجرح والتعديل. هذا الكلام كله نقله عن شيخه ابن دقيق العيد رحمه الله، وهو كلام نفيس في مجمله. نعم، تفضل. أحسن الله إليكم. قال رحمه الله: المؤتلف والمختلف
فن واسع مهم، وأهمه ما تكرر وكثر، وقد يندر كأجمد بن عجيان وآبي اللحم وابن أتش الصنعاني ومحمد بن عبادة الواسطي العجلي ومحمد بن حبان الباهلي وشعيث بن محرز، والله أعلم. تمت الموقظة. نعم. يقول رحمه الله: ختم بهذا الكلام في المؤتلف والمختلف، ويعرفونه بأنه ما اشترك اسمان في صورة الخط واختلفا في النطق. صورة الخط واحدة والنطق مختلف، وقديما كانوا يعجمون لا ينقطون، وبالتالي قد تشتبه بعض الكلمات. يقول: قد يندر كأجمد ابن عجيان. أجمد فرد، وباقي الرواه يقولون إيش؟ أحمد. آبي اللحم، آبي هذا فرد، وباقي الرواه أبي. قال: ابن أتش الصنعاني، هذا أتش فرد، والرواه الباقين أنس. ومحمد بن عبادة الواسطي، عبادة فرد، والباقين بالضم عبادة. ومحمد بن حبان الباهلي، حبان بالضم فرد، والباقي الأعم هو حبان بالكسر. وشعيث بن محرز، هذا فرد شعيث، وباقي الرواة شعيب. نعم، وأمثلته كثير، إنما ذكر نماذج هنا. وهذا إشارة من المصنف، ختم بهذا الباب إشارة إلى اللطائف التي ذكرنا بعضها، اللي هي ما يتعلق برواية الأصاغر عن الأكابر والأقران عن بعضهم وغيرها من المباحث التي لا تعد من صلب علم المصطلح، وإنما هي من ملحه ومكملاته. وبهذا نختم، ونسأل الله عز وجل أن ينفعنا وإياكم بالقول والعمل، وأن يجعلنا مباركين أينما كنا. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أن يشترك اثنان في الاسم ويختلفان في النطق. والله هذا مما كثر الكلام فيه وصنفت فيه مصنفات، ورد بعضهم على بعض. يسأل الشيخ عن ضابط المتقدمين والمتأخرين، لكن الذي أعرفه من كلام بعض المحدثين المهتمين بهذا الشأن أن هذا بالوصف وليس بالزمن، ليس له حد، لأنه قد وجد من المتأخرين من أخذ بضوابط المتقدمين، مثل المعلمي صاحب التنكيل، هذا ضوابطه وتدقيقاته هي على منهج المتقدمين رحمه الله، ولكنه على منهجهم وليس على منهج المتأخرين الذين قد يصححون بعض ما هو ضعيف ويحسنون ما هو ضعيف ونحو ذلك. أي سؤالين. أخذت جائزة أمس ولا ما أخذت؟ طيب وش هو المتفق والمفترق؟ المتفق والمفترق ما هو؟ هي وش هو؟ أيوة في المعنى أعطي شيء. طيب بقي سؤال واحد: ما الفرق بين الحافظ والثقة؟ نبغى من اللي ما حصل شيء. أيوة شيء أنت. نعم. أيوة أحسنت. نعم. والثقة وإيش؟ لا، والضبط. أعطيك. نعم، جزاك الله خير وإياكم. الله يحفظكم مشايخ وإياكم. الله يكتب أجوركم جميعا، جزاكم خير. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.